قال لك المغاربة ما خصهم خير، المغاربة هازين راسهم الفوق، والراس اللي كانوا كيهزوه المغاربة قطعتيه ليهم اخناتون. جزاك الله خير الجزاء، جزاك الله باعمالك وافعالك ان شاء الله. ها تخليتي للمغاربة فين يهزوا راسهم وبغيتينا نصبروا معاك. على عمرك صبرتي معانا؟ معاك تزاد الوقت، تزاد المعيشه، تزاد اللحم، تزاد الخضره، تزادوا الطوبيسات، تزادوا الطاكسيات، تزاد الهم، تزاد المرض، تزاد الفقر، زادوا الطلابه. اللي مرض ليه ولده خاصو يطلع يطلب عباد الله، اللي مرضت ليه بنته يطلع يطلب عباد الله. ايه، وانتم شكون خرجتوا فرنسا واستعمرتونا نتوما؟ لا، راك استعمرتينا اخناتون، استعمرتينا. قال لك جوج، يا تكون وارث يا تكون وارث، وانت ورثتي يا اخويا، ودابا ورثتي المغرب، ورثتي المغاربه. الله ينصر سيدنا والله يشافيه والله يعطيه صحيحته والله يعطينا حنا صحيحتنا. علاش؟ لان الا مرضنا ما غنلقاوش فين نداواو، الا مرضنا ما غنلقاوش فين نداواو، لا تعليم لا صحة لا حياه. قطع، الله يدير الخير.